السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بصحة جيده. هادو تبارك الله الخير ديال الله سبحانه وتعالى. هاد الحواله هادو كاينين عند الاخ سعيد العناية اللي كيسكن في مدينة القنيطره في حي نخاخصه. الناس القنيطره راه كيعرفوا هاد الحي هذا، عنده الخير تبارك الله. اللي باغي شي حولي تبارك الله، اللي باغية مرحبا به. المهم انا نخليكم التليفون، الرقم ديال الهاتف ديالو في اسفل الفيديو، واي حاجة اللي باغية مرحبا. يعني هاد انتم الفيديو قدامكم الاخوان، كلشي زين الحمد لله، كلشي كل واحد والثمن ديالو، وما يكون على الخير. يعني المهم انا نخليكم النمرة، اي واحد اللي باغية يتصل بالاخ سعيد اللي هو مول هاد الاكباش اللي كنستعدوا ان شاء الله العيد الكبير. المهم اي واحد اللي باغي مرحبا، انتم الخير مولانا تبارك الله، كل واحد والثمن ديالو، وزويون كامل يحاول السردي. ها انتم تبارك الخير، كاين العلف زعما الطبيعي، اجواء اللي كان الجو اللي كيعيشوا في هذا المحيط ديال هاد اللي كيعيشوا في هذا الحوال هذا طبيعي، زعما عشب طبيعي. المهم اي استفسار غادي يتصل بيا وغادي يشرح لكم هذا السيد هذا مولاهم، غادي يشرح لكم كل واحد غيشرح له يقول لك الثمن ديالو. ها انتم الاخوان المليح عاوتاني، شوف تبارك الله كي دايرين، حولي زوين سردي، اللهم لك الحمد اللهم بارك. ها انتم الاخوان، شوف هذا تبارك الله كي داير، ها هو. غنزيدو هذا، اجيو معنا الاخوان، ها هما تبعوا معايا، ها هما شوف تبارك الله المليح، ها شوف تبارك الله كي داير، اللهم بارك. شوف الاخوان اش كي دايرين، ها انتما راه حتى واحد ما غيندم زعما. يعني شوف تبارك الله كي دايرين، ها شوف اللهم بارك. ها انت اجي لهذا اش كي داير، هذا هو. زاد اخويا قرب، ها انت ها هما. خرجناهم دابا باش زعما الهوا باش يلعبوا شوية. شوف تبارك الله، اجيو معايا نقربوا لهادي وعاوتاني نشوفهم كي دايرين. ها الخير ديال الله سبحانه وتعالى، اللهم بارك. اي حاجة، اي واحد اللي باغي شي حاجة يتصل بينا. انا نخليكم النمرة ديال السيد سعيد عناية اللي كيسكن في مدينة القنيطره حي نخاخصه. يعني حي نخاخصه اللي شرف مدينة القنيطره، في الجنب ديال مدينة القنيطره، تقريبا شي 6 كيلومتر 7 كيلومتر على مدينة القنيطره. ها هما ارسل. زيد نشوفوا هادو عاوتاني، ها هما تبارك الله. يعني راه عندنا تبارك الله كمية كبيرة، اللهم بارك. اللي بغى اي واحد عيط لينا، وانا نعيط لك السيد اللي مولاهم، ها هو نخلي لكم النمرة ديالو الفيديو، غنخليها لتحت ان شاء الله باذن الله. ها هما زيد، اللهم بارك. يعني مازال كاين الخير، مازال هادو راه اللي كاين، مازال غنشوفوا شي وحدين اخرى عاوتاني ان شاء الله. ها هما زيد، غنشوفوا هادو عاوتاني، ها هما. ها هما شوف الله يبارك، شوف ها هما قدامكم كيدوزو. يعني اي واحد اللي باغي شي حاجة اللي عجبو مرحبا، اللهم بارك.